السلام عليكم. طبعا أنا وضعت قبل أن أبث هذا الفيديو وضعت منشور آخر بأنه تزوج إيرانية ومعها راتب من الحكومة العراقية. طبعا موضوع مثير وعنوان أكثر إثارة. تعودت أن أكون مناهضا للاستبداد بشكل دائم، وأن أنادي بحرية الشعوب العربية وعدم طغيان الاستبداد عليها أيا كان هذا الاستبداد. وكي أكون منصفا يجب علي أن أتكلم بنقطة هامة جدا تخص أهلنا في العراق. طبعا بعد أن قام الغزو الأمريكي بتدمير العراق وأتى بالإيرانيين والمعممين ليحكموها، أصبحت العراق في مأساة كبرى. تعودنا على الإيرانيين الفارسيين وبخاصة من فتاوي المعممين الذين يتبعون لهم أن يعيثوا الفساد في كل منطقة يأتون إليها، ووجدنا أن هؤلاء قد افتعلوا المشاكل في أي نقطة وفي أي مكان، وحاولوا وعملوا على تجنيد الخلايا وصناعة الأدوات لديهم داخل الأقطار العربية برمتها. عملوا هذا في اليمن، وعملوه كذلك في سوريا، وفي عدة مناطق لن أذكر تسميتها لكي لا نقع في المحظور. لكن أهم دولتين قام بالقتل أو قامت تلك الفصائل والميليشيات الطائفية بالقتل هما في العراق وفي سوريا. وكلنا يعلم ما الطريقة التي استخدمتها إيران في الدخول إلى تلك البلدان. الآن سوف نتحدث عن نقطة في غاية الأهمية، وهي الأساليب الإيرانية التي استطاعت من خلالها تفكيك النسيج المجتمعي العراقي والسوري بطبيعة الحال. استخدمت إيران في جميع عملها بعد أن ساعدتها أمريكا على الدخول إلى العراق وإلى سوريا كذلك وإلى اليمن كذلك، ساعدتها أمريكا مساعدة حثيثة، وقد أتت الميليشيات الإيرانية إلى العراق وإلى سوريا بمساعدة وتغطية من الأمريكان. الآن استخدمت إيران عدة طرق، 3 طرق تحديدا، هي القوة الخشنة أي العسكرية، القوة الثقافية، ومن ثم القوة الناعمة وهي القوة الجنسية. بدأت عنوان هذا الفيديو بتزوج إيرانية ومعها راتب من الحكومة العراقية. قام الإيرانيون بفتح مقرات عديدة في محافظات عديدة كذلك على الأرض العراقية تحت عنوان زينبيات. الهدف منه الاتيان بفتيات ونساء إيرانيات إلى العراق، وقيام هذه المقار بتزويج هذه النسوة أو تلك النسوة بالشباب العراقيين العاطلين عن العمل أو الذين لا يجدون قوت يومهم أو الذين يرزحون تحت سلطة الأمر الواقع، سلطة الاحتلال الإيراني. وتم عرض عليهم في تلك المقار الزواج والحصول على عمل وكذلك على زوجة وتحمل تكاليف الزواج وراتب $1000 للفتاة أو الامرأة، وكذلك إلى دعوته إلى مقابلة قبل أن يتم الزواج. فعندما يرغب أحد الشباب أو الرجال بالزواج يقوم بالاتصال على عناوين وأرقام محددة، يتم تحديد
موعد له ومقابلة، يقومون بعرض صور مغرية لفتيات ونساء إيرانيات ويختار ما يريد منهن، وبالتالي يتم تزويجهن بمساعدة مالية من حكومة السودان. الآن عندما يتم الموافقة على الشخص والقبول من الفتاة، سيتم إجراء عمليات الزواج، وبالتالي يتم توظيف هذا الشاب أو هذا الرجل إما في الحشد الشيعي الشعبي كما يقال، أو في الوزارات التي تشرف عليها الميليشيات الإيرانية. بالطبع حتى الآن تم تزويج ما يقارب 250,000 امرأة إيرانية، وفورا عندما يتم دخول تلك النساء إلى الأرض العراقية يتم منحهن الجنسية العراقية، وبعد فترة ما يتم التوالد، وهؤلاء يحصلون على الجنسية العراقية من خلال أبيهم أو من خلال أمهم المجنسة، وبالتالي يصبح هناك تغيير ديموغرافي كبير جدا في العراق. الهدف من الخطة هو القيام بتزويج ما يقارب 1,000,000 امرأة وفتاة إيرانية من العراقيين، بحيث بعد فترة ما تنجب تلك النساء ويتم المطالبة لاحقا بإضافة المنهج الفارسي الشيعي بشكل كامل إلى التعليم وإلى الدوائر الحكومية وكذلك إلى الميراث وإلى آخره، ويصبح هناك طغيان كبير من الشيعة على أرض العراق، ويصبح السنة أقلية الأقلية. طبعا هذا الغزو الكبير الذي تعتمد عليه إيران جاء من خلال موافقة البرلمان وموافقة الحكومة وكل أركان الدولة العراقية، لأن هؤلاء بعد الاتفاق الذي تم والذي توزعت الحكومة والبرلمان والرئاسة إلى الأكراد وإلى الشيعة وإلى السنة، أصبح جناح السنة ضعيف جدا ومسيطر عليهم من الميليشيات الإيرانية، وتم قتل العديد من أهل السنة المؤثرين، الغاية منه طمس معالم الدولة العراقية السنية وجعلها إحدى محافظات أو ولايات إيران عن طريق الغزو الجنسي أو القوة الناعمة. سيحاول الإيرانيون لاحقا بعد أن حاولوا بجزء ما في سوريا، في الشرق السوري، في دير الزور وفي الرقة وكذلك في بعض مناطق حمص، نفس الأسلوب لكن ليس برواتب، وإنما هم كانوا يدفعون الرواتب. الهدف منه كما قيل السيطرة على العواصم العربية. طبعا نتساءل من الذي يدير هذا الموضوع أو من هو الذي يشرف على هذا الموضوع؟ نقول أن المسؤول عن هذا الموضوع بالاسم مجتبى حسيني، وهو ممثل الخميني ممثل خامنئي في العراق. نسيت أن الخميني قد فطس قبل سنوات. إذن هو ممثل خامنئي في العراق، وهو ما يمثل مؤسسة الخميني الثقافية في العراق. إذن الموضوع موضوع رسمي وممنهج، والغاية منه كما قلنا السيطرة على العراق بكافة مفاصله وجعل السنة أقلية الأقلية. نأمل مشاركة هذا الفيديو وإرساله إلى أهلنا في العراق وفي سوريا
وفي كل الأماكن التي يتواجد بها